وحنا كنكسلوه كنديروا له الكنازه. درويش باقي في الحياة وحنا كنكسروا. والشباب ضايعين، ولاد الدراويش وكياكلوا العصا. الشباب ضايعين. ولاد الدراويش وكياكلوا العصا. بنتي عندها الباك، كتبيع شوية الخويز باش تخوتني. جاو هزوا لها الخويز، جابت هي وياهم، هزوها وزادوا بها للكوميساريه. 4 ايام وهي عندهم. عندها الباك، حفاظه، كدير واحد الشعبه، هما ملي عرفوها كيبكيو. 4 ايام وهي عندهم. القايد قال لي تنازل، ولا اليوم اصبح كلشي مخلوب عليا. هو تاع السيد الامير على الله، هو تاع السيد الامير على الله. وقف معايا، قال لي اشنو خصك؟ قلت له وليداتي داهم لي الحبس. قال لي استحقوا. طويلة، عندها الباك، راهي على الباك، الدريه كتقرا حتى هي مربعه، كتزاد عندي شي حاجه. قال لي ما تستحقش. قلت له علاش؟ قال لي ما تستحقش. قال لي هاد البلاد فيها شي رجال، كل شي حد بالهم هاد البلاد. سيدنا الله ينصرك، ولكن مولاي اسمح لي، 50 سنة ما عبرت بالحق. اليوم عندي 50 سنة وغنعبر. ثمانية الاولاد: محمد الهيرودي، جنان النظاوة، العريش، وليد 63. درت كلشي، ما شفرت، ما سرقت، ما درت حاجه. ولادي بغيت تقري يا سيدنا، عندي خمسة كيقراو، الحاج وحيد الباك، هم دخلوني للحبس على مناقشة على الخبيز كتبيعوا، باش كتقول لي ما تسعاش عباد الله، انا ندير هكا ونعطيك 50 درهم اللي قدات في النهار، كون يبقى لي بكرامتك وخلي لي كرامتي. مولاي داوها لي اليوم الحبس. مولاي الله ينصرك، شعبك كيضيع. سي مولاي، دوك الناس اللي كيجيو لعندنا من عامين، من باشا، من قايد، مولاي قدامك كيكونوا رجال جايين يخدموا، راه كيلحقوا العريش كيخلبوا الفيستا يا مولاي. وانا مولاي انا مزاوق، انا بتنبه في هذا الموقع هذا، ورا العريش ما هيش موسخه، والله حتى العريش الناس هما ليها ولاد الناس، ولكن اللي كيجيو يخدموا فيها اللي كيوسخوها. والله مولاي حتى اللي كيجيو فيها كيوسخوها. مولاي الله ينصرك، مولاي الله يخليك وليداتك، بنيتك وليدك ومراتك وخوك مولاي رشيد واسرة العلوية. الله يعاونك على هذا الشعب وعلى العرب كامل اللي هما ديالنا واحد. عاش الملك وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك.